أشارت الدائرة الإعلامية في حزب القوات اللبنانية في بيان إلى أنه نتوجه بسؤال صغير وبسيط إلى رئيس مجلس النواب نبيه بري: ألا يجوز التوافق على مرشح أو أكثر من دون طاولة حوار رسمية؟ دولة الرئيس، التجارب السابقة كلها وحتى الحاضرة منها تؤكد أن التوافقات الفعلية في الاستحقاقات كلها حصلت بتقاطعات بعيدة عن الأضواء، فلماذا هذا الإصرار على طاولة حوار رسمية وهي غير دستورية أصلا وأساسا، لأن الانتخابات الرئاسية ليست مشروطة بأي آلية رسمية تسبقها؟ ولفتت إلى أنه بالتوازي يتطرق محور الممانعة دائما إلى رافضي الوفاق والتوافق، علما أننا لم نرى أحدا في لبنان ضد الوفاق والتوافق، لا بل الجميع يسعى إلى الوفاق والتوافق باستثناء محور الممانعة الذي يتمسك بمرشحه الرئاسي فقط ولا غير، ويرفض الجلسة المفتوحة بدورات متتالية، ويصر على حوار غير دستوري فقط ولا غير. وبالتالي الفريق الوحيد الذي لا يقبل بالحوار والوفاق والتوافق الفعلي هو محور الممانعة. وأضاف بيان القوات: هذا ما يؤكد أن لا نية لهذا الفريق بانتخاب رئيس للجمهورية، إنما الإصرار على مزيد من الانقلاب على الدستور، ومن يريد انتخابات فليفتح أبواب التواصل والخيارات لمرشح ثالث، والأهم فليفتح مجلس النواب من أجل جلسة مفتوحة بدورات متتالية. وأوضح البيان: أما بالنسبة إلى الذين من جديد يفترضون أن الموارنة هم من يعطلون انتخاب رئيس للجمهورية، فنقول لهم: تستطيعون اتخاذ الموقف السياسي الذي تريدونه، ولكن من الحرام إن كنتم تعرفون معنى الحرام التعمد المتواصل على تزوير الوقائع للأسباب المعلومة والمكشوفة، لأن من عطل انتخاب رئيس للجمهورية واضح جدا أمام وسائل الإعلام في الجلسات 12 الماضية، وهم نواب محور الممانعة الذين كانوا يخرجون فور انتهاء الدورة الأولى، فضلا عن أن المسيحيين بأكثريتهم الساحقة تقاطعوا على مرشح رئاسي واحد، ومن حال دون انتخابه هو محور الممانعة. بيان القوات هذا جاء ردا على سؤال الجمهورية رئيس مجلس النواب نبيه بري عما إذا كان أمرا ما قد استجد حول الملف الرئاسي، فقال: لا يوجد شيء على الإطلاق، لا مبادرات ولا غير مبادرات بعدنا محلنا. وكان بري قد أكد تمسكه بمبادرته لحوار أو تشاور مؤقت يفضي إلى توافق على مرشح أو مرشحين يؤدي إلى انتخاب رئيس للجمهورية ضمن فترة زمنية لا تتعدى 10 أيام، معتبرا أن الكرة ليست في ملعبه بل هي في ملعب رافضي التوافق، وأكد استعداده لعقد طاولة حوار وتشاور فورا إن كانوا راغبين بالتوافق، وإن لم يرغبوا بذلك فعلى مهل.